अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बच्चों को कुरान पाक सिखा रहे हैं और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। सूरतुज़्ज़ुख़रुफ़ मक्किय्या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। حاميم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشأنا به بلدة ميتا. كذلك تخرجون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة المعارج. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع.
للكافرين ليس له دافع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة تعرج ملائكة وروح الليل في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا إنهم يرونه بعيدا بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن وتكون الجبال كالعهن صدق الله العظيم नाजरीन, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको मज़ीद अच्छी वीडियो मिल सके।